عطوف. يا عيون العطوف. أنا وفدا بنكرهه للبابا وبنكره التيتا كمان. إيه شو هالحكي هيدا؟ دخيلك ما بيسوى تقولي هيك شيء. دخيلكم دخيلكم، أنا بخاف كثير عليكم، اوعى تحكوا هالحكي، بيعصبوا بعدين وبيجنوا عليكم وبيضربونا. ايه ايه يمكن يضربوكم، بيقتلونا مثل ما قتلوا الماما. شو هالحكي هيدا؟ لا اكيد ما بيقتلوكم اكيد. بعدين امك ما ماتت قتل يا حبيبتي، الماما وقعت على راسها وروحت راسها وبعدين ماتت. لا البابا قتل للماما. لا يا حبيبتي لا، دخيلكم ما تحكوا هيدا الحكي، والله أنا خايفة عليك كثير أنت وأختك. البابا بده يقتلنا شي؟ لا يا حبيبتي لا، مش رح يقتلكم، أنا رح أحميكم، أنا رح أحميكم بعيوني يا حبيباتي بعيوني. ليش تيتا سميرة ما بتجي لهون وتاخدنا معها؟ بدكم تتركوني؟ أنا زعلت، يعني أنتم ما بتحبوني؟ بلا منحبك، بس هونيك أحلى. يا حبيباتي انتو يا حبيباتي، ما رح خلي حدا يمد ايده عليكم، رح احميكم، انا رح احميكم بعيوني يا حبيبات قلبي انتو.